البنات اللي سردوا على الانستغرام كيهضروا على المشاكل ديالهم. بزاف كيسردوا لي، عرفتي، بزاف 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 ديال ال audios، نبقى نتصنت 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 وكنسمع قصة حياتها كامله. ف من بعد يعني مشاكل ديال انها مثلا شي واحد في عائلتها دار لها شي حاجه، والديها تخلاو عليها، واحدة اخرى راجلها عنفها، واحدة اخرى رموها في دار الخيريه، واحدة اخرى ما عرف شنو داروا لها. المهم بزاف بزاف ديال المشاكل، وحده راجلها ضربه وما عرف كيفاش دار لها وهذاك. فالبنات حاجة اللي انا اللي جاوبت عليهم، واحد البنت فيهم قالت لي: لميا، انا عقلي وقف ملي قلتي جاوبتيني هذا الجواب هذا، عقلي وقف. وانها مشات عملت بزاف ديال les thérapies ومشات عند بزاف ديال les psychologues وديك الشيء وما جبرتش راحتها. كتقول لي: انا اصلا ما بغاش نبقى كاع في هذه الارض. OK بنات، كخصنا نشوف ملي كنشبروا المشكل من الاول ديالو، ملي كنشبروا الخيط من الراس ديالو، كنفهموا شنو واقع، شنو داير بينا. الا ما فهمناش شنو داير بينا كنبقاو تالفين. OK، كنبقاو تالفين حيت روحنا كتسال وروحنا عندها اسئلة وكتسال وكخصنا نجاوبوها. OK حبيبتي، خليها واضحة في عقلك وعملها حلقة في ودنك. حبيبتي، انت ما عشتيش في هذه الارض هذه، وانت ما عشتيش هذه الحياة هذه، عشتي حيوات اخرى. ولا ما كملتيش بالتنظيف عتعيش حيوات ما جا، عتعيش حيوات اخرى ما جا. OK، هذه la base، نتفقوا من هادشي هذا. فانتيني كتقول لي: لميا، انا عندي مشاكل مع راجلي، وراجلي ضربني ودار لي، ويما تخلت عليا وهذاك. هذاك راجلك ويمك وبنتك وباك واختك، هذيك الناس هادو كاملين اللي دايرين بك حبيبتي، عندك معهم عقود كرميه. شنو كتعني عقود كرميه؟ عقود كرميه كتعني ان ديك الناس جاو يعلموك شي درس عن طريق الالم. OK، كاين الناس كيكونوا دايرين بينا، مثلا انا بناتي جاو في هاد التجربة الارضية ديالي معاهم، جاو مساعدين لي في هاد التجربة الارضيه. mes ex اللي كنت مجوجه به جا لهاد الارض معايا بعقود كرميه، علمني دروس بالالم. OK، اي واحد عندي معاه مشكل جاي يعلمني بالم، عندي معاه عقود كرميه. OK، وهذيك الناس اللي عندي معهم عقود كرميه كانوا معايا في حيوات اخرى وانا عملت لهم نفس الشيء. بما ان خالق هذا الكون، ولا اتكلم على الاله الابراهيمي او الله اللي في القران، انا كنت نتكلم ابعد من اديان وابعد من هادشي هذا كامل، وخالق هذا الكون او الكون ولا الطبيعة ولا سميه اللي بغيتي، عادل، هو العدل. اذا ما يجيش انا يحط عليا المشاكل، وواحد اخر يعطيه معلقه ديال الذهب فمه، وحده اخرى تكون عايشه مرتاحة في كل مجالات حياتها وانا كنتعذب. Non، حنا كلنا بالنسبة لي له واحد، ديني لا ديني، مسلم مسيحي، ما عندك حتى دين ولا مله، كاملين بالنسبة لي له واحد، حنا كنتميو نفس المصدر. OK، اللي جاو عملوا لنا الديانات وعملوا لنا ما شنو، بغاو يفرقوا بيناتنا، ولكن حنا كنتميو نفس المصدر. هادشي هذا كيعني حبيبتي انه عدل، يعني ان انت اللي جيتي لهاد الارض دابا وعندك مشاكل مع يماك، مع باك، مع بغض النظر المشاكل اللي عندك، واخا يكون عرفتي راه الطب ديال المشاكل، ما تصورش شنو كنسمع في الانستغرام عند البنات، واخا يكون عندك المشاكل ما عرف شنو، هاديك الناس اللي عندك معاهم ديك المشاكل حبيبتي، نتينا في حياة أخرى عملتي لهم نفس الشيء بالضبط، فهما في هاد الحياة هادي جاو كيرجعوا لك الصرف. وحده في البنات قالت لي: اذا لميا، شنو كتبغي تقول؟ واش انا كنت شريره؟ ودابا صافي كتقول لي انا كنت شريرة في الحياة الاخرى. المسميات كيعملها الايجو، ما كتعملهاش الروح ديالنا. ما كتسماش حبيبتي كنتي شريره، كتسمى ان تجارب اخترتيها وجيتي تعيشها، وفي حيوات اخرى اخترتي ديك التجارب وعشتيهم وبقاو لك ملفات معلقه ما كملتيش بالتنظيفات فيهم، على داكشي هودتي للارض باش تكمل تنظيفات مع عقود ارواح، عقود كرميه مع ناس اللي خصك تكمل معاهم هاد العقود. واللي باقي ما غير مستيقظ وباقي نايم، اللي باقي ما دخلش في الصحوة الروحانية وباقي ما نظفش وباقي ناعس، باقي يعيش بزاف ديال الحيوات اخرى. حيتاش باقي عامر هادشي هذا. كاين الناس اللي هادشي هذا todo le suena chino، يعني بحال اللي من اللغة كتهضر، واش عايشه معنا في اللي صابوا لي، واش عايشه معنا في هاد الارض ولا لا؟ يعني اللي كلام هذا بعيد عليه باقي غيولي يهود وباقي غيولي يعيش. ولكن اللي فطن في هاد الارض هادي دابا، في التجربة الارضية هادي، بالخصوص على التغيرات اللي كيوقع على الارض دابا، واننا داخلين في البعد الخامس. هذا البعد الخامس يعني شنو غتعرف؟ واش غتقول انا شريره، كنت شريرة في الارض، في الحيوات الاخرى، هذاك الشيء جاو يرجعوا لي الصرف؟ هذاك المسميات كيعملها الايجو. روحك خطرتها التجارب هذه جات تعيشهم. حبيبتي، حنا غلطنا مع هاد الناس هادو، عملنا فيهم هاد الضرر هذا. OK، ملي انا فطنت في هاد التجربة الارضية هادي، وصلني هاد ال message وخرج لي هاد الفيديو ديال هاد السيدة هادي جالسة كتهضر هادشي هذا، غنمشي نبحث وغنمشي نشوف. mais غنبحث شنو؟ غنجبر حقائق وغنلقى ان c'est الكون وخالق الكون عدل. انا فحال هادي، فحال الاخرى، فحال الاخرى، الاخرى في الحبس، الاخرى مهلوكه، الاخرى سعيده، الاخرى مزيانه، الاخرى عندها كل شيء، الاخرى ما عندها والو. حبيبتي، كنوليو نرجعوا للارض باش كنوازيو الميزان. داكشي اللي درناه كنوليو نخلصوه، العقود الكرميه. شنو كيوقع ملي كتعيق وكتفيق بهادشي هذا؟ شنو كتقول؟ واش نبقى نبكي؟ واش نبقى نقول لا، واش انا كنت شريرة ولا انا ماشي شريرة ولا؟ non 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 non، كنقول OK، انا فهمت. ملي كنحط يدي على المشكل، انا فهمت. اذا شنو كخصني ندير؟ اول خطوة كخصني نديرها هي نسامح نفسي، نسامح روحي على هاد التجارب اللي خطرت، ونسامح روحي على داك الشيء اللي دارت روحي ونفسي انا في حيوات اخرى، في ناس واحد اخرين، هذيك راجلي وهذيك يما وهذيك با وهذيك اختي وهذيك صاحبتي وهذيك راجل صاحبتي. لا، هذيك الناس كاملين كانوا معايا في ديك الحياة الاخرى، وقع لي معاهم. حنا كنساو، حنا ملي كنهودوا الارض كنساو هادشي هذا كامل. ولكن علميا من las terapias de regreso، بال hipnosis، كيعملوا جلسات كتولي ترجع للحياة الاخرى وكتشوف كل شيء. هادشي هذا ما بقاش سحر ولا ما عرف شنو. علاش كنهضروا؟ حنا كنهضروا ان كاينه psiquiatras وكاينه psicólogos كيعملوا las terapias de regreso، تقدر تشوف الحيوات الاخرى ديالك perfectamente. وملي تبدا بالتنظيفات كذلك كيترفعوا لك الحجوب وكتبقى تشوف الحيوات الاخرى ديالك. فحبيبتي، شنو كتعمل؟ كتسامح نفسك، كتسامح، كتقول OK لميا، الا هاد الراجل جا وتكرفس عليا وتعدى عليا ولاحني بجوج بنات وخلاني تكرفست وبوحدي وفي الغربه، ما شنو، هذه دور الضحية اللي كنت انا عايشه فيه. ملي كتفهم كتقول OK، اكيد هذا الراجل كان معايا في حياة اخرى، ما عرفتش واش كان ولدي ولا كان خاي او لا كان شي عقود كرميه كانت عندي معاه وانا عملت فيه نفس الشيء. فاول حاجة كنقول لميا، انا كنسامحك على اللي عملتيه في الناس في حيوات اخرى، على اللي عملتيه في حيوات اخرى اللي انا اصلا ما عقلاش عليه. كنسامحك وكنسامح هذيك الناس بديك الشيء اللي داروا معايا. بحال اللي كيقول الكاتب وين داير، كيقول وين داير، كيقول لك سامحهم و mándalos lejos، يعني سامح هذيك الناس وخليهم يبعدوا عليك. سامحهم، حيت الا ما سامحتيهمش واخا يبعدوا عليك بمسافه، طاقيا هما مرتبطين بك. اذا شنو كنقول؟ لمي، انا سمحت لك على داكشي كامل اللي عملت اللي انا ما عقلاش عليه، وكنسامح نفسي في هاد الحياة هذه، في الحاجات اللي عملت مع ناس بدون وعي مني، وفي المرحلة اللي كان الايجو ديالي à tope وكان الايجو خدام 24 ساعة وما كنتش عارفه هاد الحقائق. كنسامحك ومن بعد كنسامح الاخرين. تقوليش هادشي نسمح، كنسمعوا بزاف ديالك، لا، اسمح للاخرين باش ترتاح، el perdón para que puedes soltar، اسمح لهم باش تقدر انت ترتاح. كيكون خيط طاقي بينك وبينهم، سمحتيني، فانت كتحاول تسمح لهم باش تخلص من ديك الخيط الطاقي اللي جالس من النار كيحرقك وكيحرقهم. كتقول يا سطيد الحرام، انا مسامح لك، بعد من طريقي، بعد من. ما كتكونش مسامحة لهم من الداخل ديالك. ولكن ملي كتوعى وكتفيق وكتفطن وكتجاوب على الاسئلة اللي في روحك، كتعرف حبيبتي، تقول انا مسامحة نفسي. هي اول وحده خصني نسامحها، روحي نسامحها، حيت هذيك التجربة هي خطراتها، لان الخالق عادل، ما يهبطش وحدي الارض يتعذب وحدي يعيشوا مزيانين. non، حاجات كانوا معلقين في حياة اخرى جينا نكملوهم هنايا. كنسامحك لمياء على داكشي كامل اللي داز، اللي عقله عليه واللي ما عقلاش عليه. بغض النظر واخا ما عقلاش حبيبتي، سامح نفسك وسامح الاخرين. ملي كتسامح نفسك وكتسامح الاخرين حبيبتي، شنو كيبقى؟ كتخفاف، كتولي خفيفه، كتبدا ديك الساعة الطريق ديال التنظيفات وانتينا واعية وانتينا عارفه ان ما خصكش تخلي شي كارما معلقه بينك وبين الناس. علاش؟ الهدف ديالك انك ما توليش تولي ترجع للارض مرة اخرى باش تعيش عقود كارميه. الهدف ديالك هو انك تنتقل لابعاد اخرى وتدخل في البعد الخامس، والبعد الخامس لن يدخله شي واحد اللي في قلبه الحسد، اللي في قلبه البغض من شي واحد، اللي باقي ما سامحش نفسه، اللي باقي ما سامحش الناس، اللي باقي كيكره، اللي باقي كيبغض، اللي باقي كيسب، هادو كلها طاقات نازله، هادو كلها طاقات نازله. هادو ابدا واش يقدروا يدخلوا للبعد الخامس، وباقيين كيدوروا في بلاصتهم، وباقيين كينتقدوا، وباقيين كيدخلوا يخطيو وحده، وباقا مقاتله مع راجلها، وباقا مقاتله مع. ملي قلت لها حبيبتي تقبل الجواب ديالي، راه ماشي هما، راه هاديك الناس اللي كياديوك في هاد الارض هادي هما فقط كيرجعوا لك الصرف داكشي اللي عملتيه déjà. فبدون احكام، بلا ما تحكم على نفسك ولا تحكم على الاخرين، فهم شنو هو الدرس حبيبتي، فهم فقط شنو هو الدرس. راك مي كتفهم شنو هو الدرس صافي كلشي كيولي ساهل. مي كنفهم شنو هو المشكل، شنو غنمشي نعالج وانا ما فاهماش، شنو غنمشي نداوي وانا ما فاهماش. الا فاهمه شنو هو المشكل غنمشي directement للحل. المشكل هو هذا، هو ان حتى شي واحد ما جا شرح لنا، روحنا كتسال وروحنا كتقلب على وانا ما مرتاحاش، وانا كنصلي وما مرتاحاش، وانا كنصوم وما مرتاحاش، وانا ما عرف شنو ما مرتاحاش. مي كتبقى تعطي اجوبه مقنعة لروحك. وانا كنهضر وسيروا بحثوا، سيروا بحثوا على la thérapie de régression، سيروا بحثوا على l'hypnosis، سيروا بحثوا على هادشي هذا كامل، راه علميا كاينه، كيعملوهم بزاف ديال les psychologues وكيعملوهم بزاف ديال psychiatres. ولا انت نظفتي حبيبتي غيترفعوا لك الحجوب، غتبقى تشوف حيوات اخرى. وكاينه الناس اللي انا عملت هاد الجلسات، ناس اللي كتعمل معاهم جلسات وكيقول لك شنو وقع في الحيوات الاخرى، وكيقول لك حقائق اللي فقط اللي انت عارفاها، وكيتصلوا لك بارواح اللي هما في ابعاد اخرى. كاينه هاد الجلسات انا عملتهم، لا اتكلم بالسحر او بشي حاجة اللي غير موجوده. فالبنات هاد الحقائق هادو ما هضروناش عليهم. فانتينا كتمشي وتبقى تخدم وتضرب تماره وتربح الفلوس وتهادك وتشري وتدير وتمشي تشري مع شنو هذاك، وعندك كل شيء وماشي مرتاحه. علاش؟ حيت كاينه اجوبه، كاينه اسئلة معلقه ديال روحك ما جاوبتيهاش، ما عطيتيلاش اجوبه اللي هي مقنعه. وملي كتعطيها اجوبه مقنعة وكتوصل لهاد الحقائق حبيبتي، وكتفهم شنو هاد الشيء كامل اللي هاد الوهم اللي عايشين فيه حنا كامله، كتفهم شنو هو، كتقول okay دابا غنعرف ان فوقاش روحي اللي كتهضر وفوقاش l'ego ديالي اللي كيكون هو اللي كيتصرف، وكيفاش غنتصرف مع الناس. وعلاش كنقول لكم كتولي متسامحة وكتولي كتحب الناس كاملين وكتبعث النور والسلام على الناس كاملين. علاش؟ نمن عنبعث انا الكره، نمن عنبعته. بصح كتبقى تفهم وكتقول الا انا نظفت، بما اننا نحن متصلين حنا واحد، الا انا نظفت راه كنساعد الارض تنظف الطاقة ديالها، كنساعد وحده اخرى تنظف الطاقة ديالها، حيت هي جزء مني وانا جزء منها. باللي انها جزء مني وانا جزء منها، كيفاش غدير تكرهها؟ الا كرهتيها كتكره نفسك، الا سبيتيها كتسب نفسك، الا بعثتي لها طاقة سلبية كتبعتها لنفسك. حبيبتي ملي كتبدا في التنظيفات وكتفهم وكتوعى بهادشي هذا كامل، روحك كترتقي فوق فوق حقائق، كترتقي، ما كتبقاش انا مصلحتي ما عرف شنو، هذاك واحد اخر دبر راسو، انا ما عرف شنو هذاك دبر راسو. non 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 حبيبتي، حنا هكا، حنا واحد. كتنتقدني ما كتنتقدنيش، واش متفق معايا ما متفقش معايا، واش هذاك، حنا كتلة وحده، حنا واحد ومن مصدر واحد. فبدا بلا ما نحط الاحكام على راسي وبلا ما نحط احكام على راسي وبلا ما نحط احكام على الاخرين. فحبيبتي يقدر هاد المعلومات يكونوا ثقالين ودسمين عليك، ولكن انا كنقول لكم البنات فقط ان سيروا نتوما بحثوا، سيروا نتوما قراو وبحثوا. لا راه اليوتيوب عامر بالمعلومات، ولكن vraiment مي كتبقى تشوف الامور كيفاش ماشا، الامور ماشا متسارعة بزاف البنات، وكلشي كيتبدل، طاقة الارض كتبدل وكلشي كيتبدل، وراه كلشي مستعد انه يدخل في البعد الخامس، وهذيك الارض ما تقدرش تكون هزه طاقات سلبية. لا لاحظتوا ان بزاف الناس كيموتوا ultimement، مؤخرا بزاف بزاف الناس كيموتوا. الناس اللي كيموتوا بدون ما نهضروا على اللقاح وان شنو كاين في اللقاح وكل شيء. بالمناسبة انا من بين قوسين ان البنات اللي سردوا لي على كيتكلموا على اللقاح، لم احنا عملنا ال vaccin وهذاك واش كاين حل ولا ما كاينش حل. حبيبتي لازم انك تعمل détox للجسم ديالك، تعمل تنظيفات للجسم ديالك. انا اليوم في الانستغرام نزلت الطريقة ديال التنظيف، الطريق ديال ال détox للجسم، ثلاثة ديال ال photos، دخلوا وشوفوهم. وتقريبا يوميا في هذا الاسبوع هذا كامل يوميا غنزلهم على الانستغرام باش تدخلوا تشوفوهم وتاخذوهم. كاينه حل، okay، ماشي الناس كاملين عاقوا بالقالب وقالوا انا ما ندخلش ال vaccin في الجسم ديالي. sinon كاينه بعض الناس اللي دخلوهم، اغلبية الناس دخلوا ال vaccin ومن بعد تندم عليهم الحال وقالوا صافي حنا هزنا الماء ما شنو. non، كاينه علاج، وضروري انك تعمل ديتوكس وتنظف الجسم ديالك من الديدان. okay، غنخليها بين قوسين، ما نزيدش نهضر. واللي بغى يعرف اكثر يدخل الانستغرام، والانستغرام كنعطيكم راس الخيط. كاينه ثلاثة ديال الصور نطلعها فيها بزاف ديال الطرق ديال ال détox للجسم ديالك. متفق معايا ولا ما متفقش معايا بغض النظر، okay، انا بغيتك تكون مزيانه وبغيتك ان الجسم ديالك يكون صحي، وهذاك ضروري تعمل ديتوكس حبيبتي. ليلا في الجسم ديالك باكونه الجسم ديالك ما بقات الجينات كما كانت، ما بقاش. انستغرام وشوفوا في هذا الاسبوع كامل غنزله هذا بين قوسين. فحبيبتي ملي كتعرف هاد الحقائق هذه كاملة كتوعى وكتساعد كتساعد نفسك انك وكتساعد روحك انك تدخل في هذا البعد الخامس اللي غيكون فيه البعد ديال الحب والسلام والنور، والبعد هو وعي. okay، واخا هي الارض كتغير الطاقة ديالها وكل شيء، ولكن البعد كنتكلم على الوعي. فاللي كيسمع هادشي هذا وكيجي هادشي هذا بعيد، انا كنعطي راس الخيط، وكخصكم تمشيو نتوما تبحثوا وكخصكم تمشيو تقلبوا، والمعلومات موجودة. اللي قلب على المصادر كاينه المعلومات، وما كنتكلمش على الكورسات، كاينه المعلومة بالمجان. وبزاف الناس خرجوا كيهضروا حيتاش vraiment باغي نساعدوا بزاف ديال الناس انهم يفيقوا، ان تستيقظوا. صافي ما بقاش الوقت اننا نبقاو ناعسين البنات، vraiment ما بقاش الوقت اننا نبقاو ناعسين، وعلى الاقل تكونوا واعيين وفايقين بالحقائق والحاجات اللي غيوقعوا. حيت الناس ما كيهضروش على توقعات، لا هذه ما شنو كتوقع، non non non، الناس كيهضروا على استراتيجيات اللي ماجين. الدكتور مثلا محمد الفايد كيهضر على استراتيجيات ديال الحاجات اللي ماجين. ما كنهضروش على توقعات ديال انك تعمل كتشوف لك الفنجان، non حبيبتي، كنهضروا على توقعات ديال الحاجات اللي vraiment ماجين. فاذا كنتي واعية بهذا الشيء هذا، ملي غيوقع الواقعة وملي غتقوم القيامه، الناس اللي مستيقظين كاملين كنتسناوها، ما تخلعشي ما تخافشي، غتفهم شنو واقع، غتفهم شنو هي اللعبه. okay، دائما كنتكلم على اللعبة كنقول هاي ولات اللعبة الارضية. انا كنحبكم واخا نتوما كتنتقدوني، انا كنحبكم. okay، mais عاد تفهم اللعبة حبيبتي، ما تخافشي وغتفهم. الا كنتي طحتي في القالب ديال ال vaccin، ملي يوقع شي حاجة واحدة اخرى مرة اخرى غتفهم شنو الكارطات اللي كيتحركوا، حيت راه كيتحركوا كارطات دابا. الا كنتي ملهيه في ال football، وحده اخرى ملهيه في الاغاني الاخرانيين، هادشي هذا كيعطوكم عي كراميلو فين تقدروا تسلهاو، وحاجات وحده اخرى كيتوجدوا تحت الطابله، خصكم تكونوا واعيين بيهم. okay، ملي كتكون واعية بها حبيبتي وكتكون déjà نظفتي وعيتي بهادشي هذا، فملي كيوقع هاد الحقائق كيجيو وكيوقعوا هاد الوقائع ما كتخلعش. اول حاجة ما كتخلعش، okay، اول حاجة ما كتخلعش، كتعرف شنو واقع. okay، كتعرف شنو واقع، و ما كنتكلمش فقط في الناحية الروحانية، كتفهم شنو واقع على الارض، كتعرف ان راه كاين صراع الان ما بين الطاقات النورانيه والطاقات الظلاميه، والطاقات الظلاميه تقريبا غتخسر هذه المعركة. فحبيبتي الا كنتي هادشي دا كامل تسويناتينو، وان هادشي هذا كامل ما عارفاش، خصك تحرك تنظف باش يترفعوا الحجوب، باش تفهم علاش كنهضروا، باش تفهم شنو هادشي كامل اللي واقع. okay، والناس اللي كيتكلموني ما كنتكلمش على يوم القيامة بالمعنى ديال القران والدين وهذاك، non، انا اشكر الكون انني خارج القالب ديال الاديان وديال الديانات، ما بقيتش انا تما. okay، انا كنتكلم على القيامة اللي عتجي، ما كنتكلمش عليها بالمعنى اللي كيتكلم عليها القران. okay، وسير بحث وسير شوف باش تعرف عليش كنهضر. فحبيبتي بغيت نعطيك غير هاد الصورة باش تفهم شنو واقع، باش كاع المشاكل دابا اللي في حياتك، كاع المشاكل اللي عندك دابا في حياتك عندهم علاقة بانك ما فهماش شنو واقع، ما عرفاش علاش هادشي هذا، ما عرفاش علاش دائما كتقول دائما علاش انا دائما ظالميني، علاش انا شنو درت، علاش انا شنو ما درتي حتى شي حاجة. حبيبتي يقدر يكون في هذه الحياة ما درتي حتى شي حاجه، ولكن في حياة اخرى تكون درتي، اكيد تكون درتي. بالي وعلاش خصك تفهم هادشي هذا؟ باش ما تبقاش تدور في بلاصتك، وباش ما تبقاش في دور ديال الضحيه، وباش ما تبقاش غارقة في مشاكل وما عارفاش شنو تخرج منهم، وتقول والله ياخذ الحق وارى فيك يوم وما عرف شنو. هذاك داكشي داك كامل يتخرميزه ويتخربيقه. okay، ولا ما خديتيش زمام الامور وخديتيش la responsabilité ديال حياتك، راك ما عدير حتى شي حاجة، وراك عتموت هكاك مظلومة، اللي كتحس براسك مظلومة، وغتمشي وتولي ترجع عاوتاني باش تزيد تكمل الحريره اللي باقا ما كملتيهاش في الحياة هذه، وهكذا وهكذا الى تتقول stop. وكاملين غنفيقوا، كاملين سنستيقظ. الا ما كانش في هاد الحياة هذه، في حياة اللي ما جا كاملين سنستيقظ. وملي عاد تدوز مع شحال من حياة وتفيق، ديك الساعة تنتقل لبعد اخر. حنا اصلا هذه هي هذا هو المغزى من هذه الحياة هذه كامله. okay، واللي تكلمت انا قلت ان مؤخرا بزاف الناس كيموتوا. الا لاحظتوا ان بزاف الناس كيموتوا. انا كنت سمعت واحد الفيديو ديال الدكتور محمد الفايد، قال انه مشى المقبرة ديال شي واحد في عائلته مات، وقال لك المقبرة كانت معمره حيت بزاف الناس كيموتوا. وهنا في اسبانيا كدير لكم مثال، وكنهضروا مع العائلة الروحانية ديالي، كنهضروا مع اللي في الانجليز واللي في هذا كاملين، كيقول لك si كيلاحظوا ان بزاف الناس كيموتوا، وصغار وكبار وكل شيء. à part ديال ال vaccin بحال اللي قلت ان عندها عامل كبير. okay، هذيك الشيء خصك تعمل détox. à part ان الارواح اللي كتمشي غير مستعدة اللي ماجي، ما تقدرش تتحمل الطاقة ديال داكشي اللي ماجي. فلهذا حبيبتي كنقول لك سير بحث ونظف، vraiment سير بحث ونظف. اللي باقا ملهيه في الشعار وفي ما عرف شنو، في الحوايج وفي المظاهر وشنو تلبس الاخرى شنو تلبس الاخرى، هادشي هذا فعلا في l'entourage ديالي ما كاينش هادشي هذا مره. راه كتعرف شنو راه في بحال الا هي هنا والبعد والروحانيه وهذاك هنا فايته، ما تشوفوش يدي حيت شي حاجة vraiment عاليه. الا كنتي باقا مخشيه في هادشي هذا، راه كنتينا من تحت مره، راه كنتينا واو نازله مرة لتحت. نهار اللي desapegarte، بحال اللي كتزول التعلق بهادشي هذا كامل، بالمظاهر، واش عامله الميك اب ما عاملاش الميك اب، واش لابسه مزيان ما لابساش مزيان، واش غيقولوا واش ما غيقولوش، انت كتخرج من البشر شنو يقدر يقول، من لباسك، من واش عيبان عندي فلوس ولا ما عنديش من هادشي هذا كامل. حيت انت اصلا ماشي هادشي هذا كامل، انت ما انتينا فلوسك، ما انتينا اسمك، ما انتينا دينك، ما انتينا عائلتك، ما انتينا ديك الجسد، ما انتينا ماشي هادشي هذا كامل حبيبتي. بما انك انتينا ماشي هادشي هذا كامل، ملي كتفيق وكتعيق ان هادشي هذا راه ماشي نتينا، واش عيهمك؟ يهمك شي حاجة اللي ماشي نتينا؟ روحك راه ماشي لمياء، ماشي هي هادشي اللي كتشوفو، ماشي هذا الجسد هذا. جميع ما تمشي لابعاد واحدة اخرى وعاد تموت بالمعنى العرفي اللي كنعرفو على الموت. هي normalement الانسان ملي كيموت راه كيحيا، حيت روحك كتكون مخشيه في هذا الجسد هذا اللي هو limitado، اللي هو محدود، وروحك لا محدوده، حيت متصلة بخالق ومصدر اللي هو لا محدود. ملي كتخرج من هذا الجسد هذا عاد كتحيا، ماشي كتموت. okay، يعني هي يعني روحي ملي عاد تخرج من هذا الجسد غتخليه وغتمشي لابعاد واحدة اخرى. هذا الجسد ما عنده حتى شي معنى. es verdad واحد ال vehículo اللي كيرافقك في هاد التجربة الارضيه، ولكن vraiment ما عنده حتى شي معنى. اذا انا ماشي هي جسدي، ماشي هي اسمي، ماشي هي جنسي، ماشي هي الاسم ديالي او الاسم العائلي ديالي ولا الدين ولا هادشي هذا كامل كله تخرميزه. انا ماشي هو هادشي هذا. okay، ملي كتفك التعلق بهادشي هذا حبيبتي، عاد كتدخل فواحد المرحلة اللي تقول okay vraiment. شي معتقد ديني او لا عندك انتماء ديني، كتبقى تبحث، وملي كتبقى تبحث كتلقى ما كاينش اجوبه، حيت اصلا في رجال الدين ما عطاوكش اجوبه. okay، قالوا لك لا تناقش ولا تجادل ولا تمنطق الدين، والعقل ديالك وروحك باغا المنطق وباغا تفهم، فكتبدا تسول وكتبقى تهدر، كتوصل للحقائق، كتلقى راسك خرجتي على الدين، ما عندك حتى شي دين. ملي كتزيد تفهم شوية وكتزيد تبحث، كتلقى راسك بديتي كتصل بالروح ديالك، وكتبقى تفهم وكتقول وعلاش انا هادشي هذا كيوقع لي. كتفهم انك كنتي في حياة اخرى عملتي حاجات واحدة اخرين، كتسامح نفسك. ملي كتسامح نفسك كتقدر تسامح الاخرين، وانتينا كترتقي، وانتينا حتى كتولي انتينا، ياك حنا كنقولوا الخالق والكون والطبيعة وكل المسميات اختلفت، والله ولا سميه اللي بغيتي، هو الحب، هو النور، هو السلام، وحنا جزء منه، وكل واحد فينا عنده الخالق في وسط منه. okay، في الداخل ديالو نحن نخلق الواقع ديالنا، حنا كنخلقوا كلشي، كلشي كنخلقوا حنايا بالمعتقدات بالافكار، حنا كنخلقوا كلشي. فمي كتولي انك تزول، كتبقى تزول هادشي هذا، انا ماشي اسمي زولتي، انا ماشي جسمي زولتي، انا ماشي الاعتقاد ديالي، انا ماشي ديني، انا ماشي شكلي، انا ماشي، اذا شكون انا؟ انا الروح، انا روحي اللي هي النور، السلام والحب، اللي هي جزء من الخالق. ملي كتوصل لهاد الحقيقة شنو كتعمل؟ ديك الروح اللي كانت تايهه، اللي ما كتشوفهاش كاع، اللي الايجو كيتصرف 24 ساعة، اللي الايجو كيقول لك البس باش ما يقولوا لك شي، باش عندك، باش يبان عندك، باش يبان، الايجو هو اللي كيتصرف. الايجو كترجعو لواحد الجهة وكتقول له tranquille، وانت جلس هنا، شكرا على داكشي اللي درتيه معايا كامل، ولكن انا باغا نخلي هذه هي اللي تصرف دابا. ملي كتبدا تصرف هذه شنو كتعطيك؟ كتعطيك السلام، كتعطيك الحب، وكتعطيك النور. كتولي انتينا هي السلام والحب والنور. بما اننا حنا انعكاس على داكشي اللي كيوقع على برا، اذا الا برا كاينه المشاكل، نداخل كاينه مشاكل. الا نداخل ما خصنيش نقلب على برا، خصني نرجع نداخل نغير. الا نداخل رجعنا وعطينا الحب والنور والسلام، شنو غيكون على برا حبيبتي؟ النور والحب والسلام. كترتقي، كتعلى وكترتقي. اذا داكشي كامل اللي كنتي كطمح ليه اولا كتبغيه ولا هذاك الشيء كامل هو كيجي عندك، حيت هذاك اصلا من خالق اللي هو النور والحب والسلام. اي حاجة، الصحة، الجمال، المال، الحاجات اللي كتقول باغاهم كاملين كيجيو عندك، parce que هذوك جزء منك. هادشي هذا كامل اللي باغا الصحة مزيانه، الطاقة ديالو معليه، المال الطاقة معليه، شنو تولي انت؟ تولي جزء منهم، ما تبقاش جارية مول الحاجة. vraiment كلشي كي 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 كيجي كيحضر حتى عندك، حيت كتعمل هكا، كتقلب عليه، كتعمل هكا، صافي كيوصف موازي معاك. البنات اللي كيقولوا لي لمياء وصافي انا بديت كنظف وعندي تعلق، من نبقى tranquille ولا شنو نعمل في هادشي ديال التعلق؟ حبيبتي راه طاقتك هنا الحب والنور والسلام، من تعلق غيبقى عندك بالاخر؟ حنا كنتعلقوا بالاخرين علاش؟ باش يعطيني الحب، باش يعطيني الاهتمام، باش يسول عليا، باش يبحث عليا، باش يعطيني. ملي غتكون نتينا عندك هادشي هذا كامل، وانتينا المصدر، انتينا المنبع ديال الحب والسلام والنور وكل شيء، واش كتظن غيكون عندك تعلق بالاخر؟ ما يكونش عندك تعلق. راه ملي كتنظف حبيبتي وكترتقي بروحك، راك كتكسر بزاف ديال الحاجات، ما كتبقاش préoccupée واش عندي تعلق ما عنديش، شنو غندير، وهذا والمال وهذه وشنو. حبيبتي ركزي على التنظيفات، ركزي على التنظيفات، ارتقي بروحك، ارتقي بروحك. ديك الساعة كلشي كيحضر، اللي باغاه كامل كيحضر. ولكن هادشي هذا حبيبتي انا وصلت له في عمري، غنكمل 40 عام دابا في شهر 9. يقدر انت كتسمعني في عمرك 20 عام، يقدر كتسمعني في عمرك 30 عام، يقدر كتسمعني في عمرك 50 عام، d'égal حبيبتي، ماشي مهم السن، مهم انك عرفتي في التجربة الارضية شنو هي اللعبة حبيبتي، عرفتي المصدر ديال المعاناة ديالك من ماجين حبيبتي، عرفتي انك خصك تخرج من دور الضحية وتفهم ان ديك الناس اللي جاو عندك وتكاولك على هذا ال bouton هذا، تكاولي هنا كيحرقني، هذيك اللي دارت لي، non non non، هذيك جات عيت كت هنا، واش غنمشي انا نداويها هي؟ non، غنداوي هاد البلاصة اللي باش ما تبقاش تحرقني هي، عي وراتني ان هاد البلاصة كتحرقني. وكيجي واحد الوقت اللي كتقول للناس اللي كيدايرين بك واللي جاو نحياتك الرسل، كتقول لهم gracias، شكرا انكم موجودين معايا، اللي وريتوني ان هاد الجروح هذيك خصني نخدم عليهم وكخصني نداويهم. okay حبيبتي، ربحتو. بغض النظر واش متفقين معايا ولا متفقينش معايا، سيروا بحثوا في هادشي هذا كامل اللي قلت لكم، وعتحسوا كيفاش ان حياتكم كاملة غتغير. mais عتفهموا شنو واقع وشنو داير بكم، حياتكم كاملة غتغير، واللي ما يجي ما يخلعكم شي، وغتكونوا مستيقظين، بحال اللي نقولوا despiertos، يعني مستيقظين، يعني عارفه شنو كيدور بيك شنو.